السلام عليكم بنات، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت وياكم فيديو جديد. هسه ببداية الفيديو راح احكيكم عن هذول الفصالات بنات. هاي فصالات رمضانية او القرقيعان او تردون العفو مال زكريا. راح احط لكم رقم الخياطة باسفل الشاشة، يعني بالعفو بصندوق الوصف، فاللي تريد تراسل هذا الرقم وتطلب من عندها. خياطها يجنن، اني كله خيط من عندها، والفصالات كلش راقية وعلى حسب الطلب تفصل، يعني دزي فد موديل معين وتخيطه الك. هسه راح نبدي. اليوم حبينا نسوي سمج شوي. هذا السمكة غسلتها كلش زين، نظفتها وغسلتها عدل، وراح املحها واخليها على صفحة مثل ما جاي تشوفون. اليوم الفيديو مالتنا حلو طويل وإن شاء الله تستمتعون به، وأريد تعليقاتكم الحلوة. هالأيام تعليقات كلش حلوة وتفاعل ما شاء الله كلش حلو، عاشت ايدكم، جاي تشجعوني حتى إن شاء الله أنزل لكم أكثر وأكثر بعد. فهسه ورا ما خليتها تتملح على صفحة راح أسوي الحشو. عندي كرفس وطماطة وبصل وثوم وليمون بصرة. فهسه بعد ما خلطته محضرة الطعام راح أحط عليه كركم وبهارات مشكلة وفلفل أسود وملح ودبس الرمان ومعجون وشوي زيت. شوفوا بنات، هاي كمل حشونة. هسه راح أطبخ التمن. قليت بصل بزيت، حطيت عليه التمن، حمسته شوية، حطيت عليه ماي. هذا هو. هاي بنات أصفر، مو عبالكم تمن أصفر، لا أنا ما أستخدم زيت، أستخدم دهن فصار أصفر. فهسه على ما يستوي التمن رحت نشيم أو نخلي النار، يعني شعلنا الحطب، وخذينا سمكتنا برا. راح أسويها بالبداية بنات تمرتها. شوفوا هذاك التمر، التمر مو طعام وإنما نبحث عن اللون، ينطيها لون كلش حلو. حطيت له الحشو. شوفوا هاي سمكتنا. هسه راح نخلي سمكتنا بالنار، طبعا سمكتي وسمكة أهلي. راح نخليهم بالنار بعد ما طاح صار بس فحم، قطين ونخليهم يستوون. وشوفوا بنات هاي سمكتنا على ما استوت، وهذا غدانا اليوم، سهمنا وسهمكم العافية. وهاي جوري اليوم يمي بس تطقطق. وهسه بعد ما تغدينا وخلصنا حبينا نروح على الشاط، يمنا شاط. شوفوا بنات شلون مكان مريح بخضار، واخذنا الشاي مالتنا العفو السفريات، وقلنا نروح نشرب الشاي على الشاط، واجواء طبعا تجنن. وهالايام هاي التكاسي النهرية بنات عبرا علينا بالشط كلش حلوات. شوفوا الخضرة اللي بيها، شو يسموه؟ احنا نسميه خبيز اعتقد، يعني انا ما اول مرة اسمع باسمه، فقالوا لي اسمه خبيز. شوفوا الاجواء على الشط بنات ترد الروح. بس الشط شوي يعني ما بي ماي، مو مثل قبل، يعني كان الماي كلش لي فوق يصعد، هسه لا. وهاي جورية تبكي لا تقعد بالزرع. وهاي طلعت لكم جوري، ان شاء الله مرة الثانية طلع زيوني. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، مع ألف سلامة. لا تنسوني بال like والاشتراك. bye bye.